حاليا نحن في ملعب الميناء في البصرة، نستنى صافرة البداية لمباراة قطر والكويت. كل التوفيق للفريقين طبعا. بس ورب الكعبة الملعب خرافي، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا عراق، يا سلام. شوف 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 التنظيم الرائع. المباراة اليوم أحسها قوية. على فكرة نحن متواجدين عند المقصورة الرئاسية. قد بدأنا المباراة عالمية في الملعب. لا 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 لا، الفريق الكويتي ضاغط، افلت جول، ويلي ويلي ويلي، والله الملعب مولع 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 مولع. الفريق الكويتي ضاغط لحد الآن. تتميز المنتخبات العربية بكثرة التدخين والشيشة في المقاهي العربية، ويعتمدون أسلوب الردح والدبكة بدال التيكي تاكا. كرة سريعة، الفريق العنابي خطيرة، ويجول! جول للعنابي، جول للعنابي. فريق اوه خطير خطير العنابي، العنابي خطير خطير، كشر عن انيابه العنابي. جوش اوه واو، كانت عالمية. السلام، كرة خطيرة، مسألة، كان شال عينه. كرة كانت خطيرة للمنتخب الكويتي. هنا ركلة جزاء للمنتخب القطري، ممكن يحطها. مبروك عامر، مبروك مبروك للعنابي الانتصار الرائع، والفريق الكويتي زادين لعب مباراة جميلة صراحة. الحين راح ياكلنا خروف وكفو، والله كفو. مبروك مبروك. هلا هيا هلا، ايوه ايوه ايوه. واحد من اشهر المحلات الترفيهية في البصرة هو ال Next Level، عالم متكامل من الالعاب الالكترونية، وحتى في طاولات للبلياردو. عامر تربح اليوم؟ دق اليوم ما في. شنو رايك؟ راح يموتك. ها يلا عطا. هلا ليست على المستوى المطلوب، ليست على المستوى المطلوب. ويوجد عندهم مقهى ومطعم للوجبات السريعة. شوف هاي كلها حاسبات. Fortnite؟ Okay، وهذه زادينا حاسبات. مكان ضخم جدا بالفعل، صالة العاب ضخمة جدا. هذا المكان الضخم كامل كله العاب PlayStation 5. Wow، شوف شو كبير، يا سلام. وهنا هاي العاب الطاولة. انا احب ال PlayStation اكثر من ال PC، والحلو بهاي صاله الالعاب تقدر تشتري وكالة منهم مثل ماكدونالدز، يعني تاخذ الاسم منهم، تستثمر، تشتري من هنا، وتقدر تفتح باي دولة بالعالم او بجميع محافظات العراق، بس الوكالة تشتريها من هنا من Next Level. اذا كنت مستثمر ترى مشروع ناجح، صدقني. الالعاب هن الرقم الاول على العالم، الالعاب الالكترونية. مرحبا، يعطيك العافية. نريد فيفا 23. ايه بس العب لي جولة انا وسكنونو. تعال تعال تعال، يلا. يوم يغلبك يعني شلون؟ هسه نشوف، هسه نشوف. المي كذب الغطاس عندنا مثلا، يعني البارحة غلبتك 6. اي والله عينك عينك يكذب. Okay، هذا PlayStation 5. احمد ايش قد راح تخسر اليوم؟ فايز، اطلع ثاري. اي ثارك، ايوه اعترفت. Okay. اعترفت 6-1 خسرتك. ايش حكيت؟ اي خلص، وين لا تتغبى، هاي اول مباراة خسرت وياها وراح يعيد المباراة. الشوط الاول لك، الشوط الثاني لي. المهم خسرت، ما يفيد هذا الحكي. ايه وهاي هنا المتواجدين نحن هي سينما، حتى تعرض افلام Netflix، يعني اللي يحب يحضر افلام Netflix على هاي الشاشة يجي هنا. وفيها غرف خاصة، تحب تلعب PlayStation، غرف خاصة يعني حتى للعوائل موجود. و Next Level متواجد في 3 محافظات بالعراق، في كربلاء والبصرة وبغداد. ف Next Level متواجد في شارع الوفود بالبصرة.